لولو انتبهي تطيحين. عادي بابا، شوف انا اعرف انجز. ها لولو وش فيك؟ لولو وش فيك؟ ها خليني اشوف. قلت لك انا لا تنقزين، صح؟ اي بابا انا اسفة. خلاص الحين انا اجيب لك اللزقات. جبت لك اللزقات حبيبتي، الحين الزق عليك. خلاص لولو الحين حطيت عليك اللزقة، إن شاء الله تتعافين، بس بعدين لا تنقزين، زين؟ طيب بابا. أي ها بابا. بابا جبت اللزقات. شكرا لولو، تعالي لزقي على اصبعي. عندي الصق. لزقي، ها قربت. شكرا لولو.